دابا انا وليت كنقلب غير على راحة البال الصراحه. راحة البال وراحة وما البال يكونش وراحة البال. راحة البال منين كتجي بالنسبة لك انت كامراه؟ راحة البال منين كتجي؟ انت شنو هو الراجل اللي غيجيب لك راحة البال؟ كيفاش خصو يكون؟ يكون ضحوكي، يكون اجتماعي، ما يكونش شي واحد اللي فهمتي غير دوي معاه يدور فيك ولا داك ال caractère ديال المبلي. هي ماشي هي ال caractère ديال واحد ماشي مبلي، واش فهمتي؟ المبلي كيكون معقد شويه، التعامل ديالو ما تقدريش تفاهمي معاه. المبلي كيكون معقد؟ كيكون معقد بزاف. ما بليش. والله العظيم على حسب تجربتي. المبلي كون كان معقد كون راه شد الطريق. المبلي اكبر هبيل على وجه الارض شفتو في حياتي هو المبلي. المبلي اديه بحوايجو، فهمتيني؟ ما عرفت على بالعكس. حسب تجربتي انا لا. ار معقد هو اللي كيبقى عينيه مبلقات ساعي يديرها. وراه هذاك اللي انا كنت مزوجه به كيبقى ساحي، حيت كيدير واحد النوع ديال البلية اللي كتخلي بنادم كيبقى ساحي يومين، ما يقدر ما ينعش يومين. غلطانة جئتني ندمانه. واخا، وقولي لي شنو هما الشروط ديالك؟ الشروط ديالي غير يكون في اسبانيا ويكون قريب ليا شوية وصافي. يكون في اسبانيا، زعما الا ما كان في اسبانيا ما تزوجيش؟ ما يكونش زعما في المغرب، حيت انا مازال ما عنديش الاوراق كاع الا بغيت نمشي للمغرب. يكون هنا في اوروبا. يكون في اوروبا وصافي. وشحال خصو يكون في عمره؟ قلنا ما بين 30 35. 30 35. 35. وانت كيفاش دايرة انت كامراة؟ شرحي لي راسك انت كي دايرة، التصرف ديالك كيفاش داير، عاودي لي على راسك شوية. انا حنينه الصراحة، حنينه بزاف. حنينه هذيك. كنتعصب ولا كانت اللي كانت شي حاجة تستاهل، ماشي كنتعصب على اي حاجة. انا كنبغي غير المعقول وصافي، ما كنبغيش الكذوب. انت كتبغي المعقول؟ ها؟ سمعتيني؟ انت كتبغي غير المعقول؟ ما كنبغيش الكذوب. لا اله الا الله. واخا مرحبا. شكون اللي باغي يتزوج بهاد السيدة؟ يكون ما بين 30 عام 35 عام، يكون هنا في اوروبا. باغا شي واحد هنا في اوروبا ما بين 30 عام 37 35 عام، كاين هنا يكتب لي انا.